السلام عليكم واهلا بكم في ماشين سوما اونيفير. ان شاء الله تكونوا كامل لاباس وصحتكم بخير. لا فيديو تاع اليوم فيها دي استوس وافكار لكل وحده، وعلى بالي بلي رانا بزاف اللي جازت علينا هاد الحاجه اللي هي نظن نخمل وما يبقاش هذاك تخمال. وشنو هما الاشياء اللي ما يخلوش النظام والترتيب يدوم؟ الوغ اليوم راح نحكي لكم على مون اكسبيريونس وعلى لي زاستوس اللي توصلت ليهم واللي خلاوني نقص المعاناه تاعي تاع الدار طول اليوم مكركبه وجاريف با ميتر دو لوردر في داري. الحاجه الاولى اللي راح نبداو نهضروا عليها هي الحوايج. الوغ على بالي باللي بزاف عندنا حوايج، كاين اللي كانوا يجيونا بعد ما ولاوش يجيونا دونك اي اون لي غار توجور. كتلقاي باغ اكزومبل حاجه شريتيها غاليه وبالك لبستيها مره ولا زوج ومن بعد ما ولاتش تجي قدك ولا ما وليتيش فيها اليز ولا ومن بعد تقارديها توجور. ديروا في بالكم حاجه مهمه اللي هي كلكو سوا لوبجيك سوا حوايج ولا اي حاجه الا بقات عندك عام وما استعملتيهاش ولا استعملتيها مره في العام برك، عارفي بلي ماكش حتزيدي تستعمليها. دونك ايفو ميو سون ديباراسي. الوغ صدقيها كاين بزاف محتاجين، كاين بزاف ناس يعني جو فوا في لي ريزو سوسيو باغ اكزومبل يقولك هاي لك وحده مسكينه زواليه راحت تزوج وما عندهاش، دونك عاونوا الناس هكذا دون سو سونس. الحمد لله اليوم يا بوكو داسوسياسيون، يعني كاين لما تمدوا ما تحيروش كامل في الامر. ولا الا ما لقيتيش كامل كيفاش تلحقيهم من اون اسوسياسيون يقولك الصدقه في المقربين، يعني المقربين اولا. شوفي كاش وحده في لونطوراج تاعك ماشي لازم تكون وماشي لازم تكون محتاجه، بيان سور اون كومونس بالمحتاجين مي ماشي لازم تكون ما كانش محتاجين. تقدري تمديها باغ اكزومبل الوحده في لا فامي تاعك، جو سي با تا مامون تا سور تا بيل مير تا بيل سور جو سي با، يعني كاش وحده اللي على بالك باللي تقدر تنتفع بهذيك الحاجه خير ما تخليها في الخزانه. راهي تديلك في ليسباس او ميم طون راهي دير لك في الديزوردر، على خاطر اشاك فوا تجي تخلي الخزانه ما كاش ليسباس ومن بعد يبقى توجور الخزانه ال ديبورد. اي سي فالابل اوسي بور الحوايج اللي شريتيهم وعمرك ما لبستيهم، علاش تخليهم الا جاز عليهم العام؟ دونك صدقيهم ولا هديهم. حبيت نهضر على حاجه واحده اخرى. كاين حوايج اللي تلقاي فيهم هذوك لي طاش تاع لو جافيل، ما كاش وحده فينا ما صرالهاش هذا البروبليم تاع لي طاش تاع لو جافيل، ومن بعد كي تغيضها هذيك الحاجه تقول لك انايا من تغيضني نرميها ولا جو في لا غاردي مي معليش نخدم بها شغل. بور سا je suis pas d'accord à 100%. الا خليها ربي حاجه ولا زوج با بلوس، لانه الحوايج اللي مطاشين الحوايج اللي مقطعين هادو كامل يجيبونا طاقه سلبيه في الدار. دونك ايفو ميو با. انا بيرسونيلمون ما نحبش بزاف حوايج اللي يكونوا مطاشين بلو جافيل. اون فوا طاشه الحاجه سي بون. دونك لا حبينا نخليو بور لو غران ميناج ولا حاجه معليش سا نو زاريف نديرو ميناج ولا نديرو دو بريكولاج ولا نسحقوا حوايج يكونوا يعني ماشي ما نلبسوهمش باش نخدموا بها يا با د مال، مي ما نكثروش بزاف. الوغ دركا نروحو نشوفو لي ساك. دونك لي ساك كيف الا شريتي ان ساك سا نو زاريف نشريو دي ساك ومن بعد تقولي كبير بزاف فينالمون سي باسكو جو فولي، دونك تلقاي روحك درتيه يا ربي مره في العام. هذا تانيك اهديه تهادو تحب وصدقيه، ماشي لازم الحاجه حتى تكون قديمه باش نصدقوها ولا حتى تكون حتى ما نسحقوهاش باش نصدقوها. نو، حاجه شابه نصدقوها ويعني ندو الاجر ربي يبارك لنا في الرزق تاعنا. نجوزو دوكا لي شوسور. الوغ بور لي شوسور كيف شريت اون شوسور ومن بعد ما عجبتنيش ولا كي لبستها ما حسيت روحي اليس فيها وما قدرتش نمشي بها ووجعتني، je la garde pas, je nettoie et نهديها لا بيرسون تكون ابوينتور تاعها كيما انا ولا نصدقها. عروسه جديده كاش عروسه مسكينه زواليه ما عندهاش فريمون تفرحيها وتدي الاجر معاها. دونك كيف لي شوسور ما لازمش نخليهم مخزنين عندنا. دوكا نهضروا على لي زاكسيسوار.
الوغ على بالي بلي كامل دوكا ولينا ماشي طول طون نلبسو ذهب، نشرو بزاف لي زاكسيسوار لي بيجو هادوك دو فانتيزي. تلقاو عندنا بوكو دو شوز ولينا نغفلو عليهم فريمون. من بعد كي تفتحي هذاك الكفر تلقاي بوكو دو شوز لي مكسرين، بوكو دو شوز نحالهم هذاك العقاش، وكاين دي شوز لي ولينا اون لي زوتيليز بلو بيسكو دوكا راهو كاين كلش سي بريسك ا توت اوكازيون يعني نشريو باسكو الثمن تاعهم ماشي غالي بزاف وكاين الله يبارك فريمون لومبارا دو شوا. الوغ دو طون زون طون ما نغفلوش عليهم، نجبدو هذوك لي بيجو تاعنا ون اون في لو تري اللي ما رانيش نستعملها نمدها لواحد اخرى في لونطوراج تاعي. هي بيتيتر انا هذوك لي بيجو مانيش نسحقهم، هذيك لا كولور ما نسحقهاش، انا جي با توني اللي تمشي معاها دوكا نعطيها لها بالك هي تنفعها نصدقها. ليسونسيال وحاجه اللي مكسره ما نخليهاش نرميها، ليسونسيال ما نخليهمش عندي في الدار. الوغ بور لي برودوي كوزميتيك les flacons تاع les parfums les خلاصو c'est pas la peine de les garder, il faut les jeter. راح يتقلوا لكم les tiroirs pour rien ou en plus يتكسروا ou ça sert à rien de les garder. Il vaut mieux gagner de l'espace نحطوا حاجه واحده اخرى. Les produits cosmétiques كيما par exemple les crèmes les pommades اكوشتو الا شريتو ان برودوي وما استعملتوش تو سويت وشفتوا روحكم بلي ما كوش راح تستعملوه، ما تخلوش العام يجوز عليه، اعطيوه لواحد اخرين يبروفيتيو منه. اوسي على بالكم لي كريم تو سكي لي تكور تو سكي بوماد او فيه لو فلاكون لي زيكرون توتو باغ اكزومبل اكران توتال عندك اون بيريود تستعمليه فيه ومن بعد اون فوا يجوز عليه اون اني c'est à jeter. D'ailleurs, il a remarqué tout les emballages. كامل c'est marqué soit la date de péremption, soit هذاك مكتوب 12M, ça veut dire 12 mois. يعني il va se périmer dans une année. يجوز عام ما يوليش يصلح. ولا هنا راني نوري لكم كيما هادو باغ اكزومبل دي فلاكون، هذوك لي فلاكون اللي نصفين، واحد اود غوز بقات فيه زوج قطرات، وهذا سي ان ديسولفون. شوفوا راهو من 2018 وما زالوا يعني عندي في سال دو بان. دونك هنايا جو في لو جوتي. و سي باغاي بور لي شامبوان، parfois تلقاي دي شامبوان بليزيور فلاكون منصفين، واحد فيه شويه باسكو شرينا واحد فوالا تيان شفنا بوبليسيتي تاع شامبوان شرينا بعد نايتي ديسو بعد ما كملناش به بعد خليناه. هنا هادوك الجغامي جغمه مع جغمه نطموهم كامل فا با لي جوتي كوميم ما نبدروش، نستعملوهم باغ اكزومبل لي فولار ولا حاجه خفيفه نقدروا نغسلوا بهم، يعني نستعملوهم ك شغل اون ليسيف هكذا نقيو بهم ما حتى نكملوهم. ولا هنا اون باس او شوسيت ولا تقاشر اللي على بالي لا بيت نوار تاع بزاف فينا. دونك لي شوسيت، شوفوا لي شوسيت جو كونساي هاد لو تروك تاع الرونجمون il est excellent. هنا راني حاطه لي شوسيت تاع الصيف كما كنتوا تشوفوا في المقدمه واللي موراهم تاع الشتاء. سي تري براتيك. كاين حاجه على بالي بلي بزاف اون سو روتروف مع تقاشر تلقاي في لابير وحده نلقاوها وحده ديسباريت راه حتى ما لقيناهاش صافي ولا وحده تقطعت ولا ليسونسيال لي شوسيت لا اون بير خصت وحده سي ا جوتي ما نبقاوش نغارديوها بعد تخلط لي مع الاخرين وبعد ما نلقاش الحساب تاعي. دونك هكذا سا نو بيرمي ديتر اورغانيزي ونلقاو فاسيلمون لي شوسيت تاعنا. ودوكا اون باس ا اوتر شوز اللي ديرنا فريمون ديزوردر في الدار ونقدروا نفعوا بها الناس واحد اخرين واللي هي لي ميديكامون. على بالكم كاين دي ميديكامون اللي نشريوهم، نعطيكم ان اكزامبل باغ اكزامبل كيما كنتو تشوفوا بيديليكس ولا زعما سميكتا، كاين دي ميديكامون نشريوهم بعد اون تروف كو لو غو تاعهم لي ديغولاس وما نشربوهمش ويبقاو هكذاك حتى يتبريماو. على بالكم هذا سي ان اكزامبل برك يا بوكو دو ميديكامون اللي ديو سي شحال الناس يتعاني، كاين اللي ما عندهمش لاسيورونس باش يجيبوا دواء تاعهم ويرامبورسيوه، يعني كاين فريمون الناس محتاجه بزاف. على بالكم ترونديو لهم ان غران سيرفيس وتدو اجر كبير بزاف. الوغ دواء
s'il vous plaît دواء تاعكم بيريوديكمون شوفوا فيريفيو تشوفوا دي ميديكامون شريتوهم في لو مومون هذاك لي ميديكامون فات كيما هضرنا على لي شوسور الا شفتي في هذاك لو مومون بلي ماش راح تستعمليه ايفو ميو تمديه يا بوكو يعني سور لي ريزو سوسيو فيسبوك يا دي اسوسياسيون يا دي ا شاك فوا نتلاقى مع دي زانونس هكذا يحوسوا على لي ميديكامون سيل فو بلي عاونوا الناس مدوا لهم هذاك الدواء خير ما يقعد في الدار يديلك بلاصه وكي يديلك بلاصه يديلك لونكومبرمون اي دونك لينيرجي نيجاتيف تولي نتيا ستريسي ومقلقه وواحد اخر مسكينه ومريض ويسحق بالك هذاك الدواء وما عاونتيهش. نزيد لكم حاجه توجور باش نزيدو نطوروا في الفكر تاعنا نخمو على الطبيعه يعني انا جو بريفير كو الدواء تاعنا كامل حنايا في لا سوسيتي جو بريفير كو نكونسوميوه نشربوه نعاونوا بعضنا بعض ولا نرميوه لخاطر لا بلوبار دو طون راح يولي توكسيك يعني ماشي مليح للطبيعه وماشي مليح للحيوانات ماشي يعني بور تو ليكو سيستيم ماشي مليح لينا كي نرميو هكذاك الدواء احنا اون بريفير ننتفعوا به. فوالا دونك جيسبر كو ليدي لحقتكم وتنوضوا كامل تتحفزوا تروحوا لي باطا فارماسي تاعكم وتشوفوا واش عندكم اللي تقدروا تمدوه واللي يا سيدي ميم تتريي ولي الحاجات ترمى مي لا بروشين فوا في اون سورت باش حاجه باش دواء ما نرميوهش. ودوكا نمروا الحاجه واحده اخرى اللي درنا ديزوردر سورتو او كوتيديان اللي هي المخايد ولا لي جوتي ولا لي كوسا. هاد لي كوسا انا وحده من الناس يعني نحب بزاف لي كوسا ولو كان نصيب نكتب كاع لي كولور وكاع لي جانر وكاع لي موتيف مي وصلت لأون كونكلوزيون باللي كثره تاع هاد لي كوسا راح دير لي غير لو ديزوردر وما راح نتفع بهم او كوتيديان يعني سا ما بورت اوكان كونفور. ويعني رماركيت حاجه باللي ملي وليت دوكا راني جو في فيغ اون اتيتود مينيماليست معناتها نكسب اشياء قليله ما نكسبش بزاف حاجات وليت بالعقل نقصت شغل على روحي كيف المخايد لي زوغيين يعني لي تي دوغيين اللي نرقدوا عليهم. علاش كاين بزاف تلقى في عائلات عندهم المخايد بزاف علاش انايا نشري بلوزيور مخايد يعني نشري 20 مخده ونقول هادو تاع اون سي جامي سي جو ريسوا دي انفيتي الوغ لهنايا جو فوا با علاش نشري 20 مخده الوغ كو انا ديجا اصلا داري صغيره و جي با اون كاباسيتي ا ريسيفوار 20 بنادم. بوركوا اشتي 20 مخده ونخليهم في الدار مستوكين عندي الوغ كو واحد اخرين مساكن ما عندهمش مخايد نو. دوكا بور لي جون عندهم بزاف مخايد وبكري كنا بزاف والدينا وكامل الناس تاع بكري كانوا بزاف يشروا هاد الفراش بزافيتو يعني يعيكم بوريا كل واحد يخلي الفراش ولا المخايد على حسب طاقه الاستيعاب تاع البيت تاعو. الا كان انا نقدر نستوعب البيت تاعي يستوعب 4 اشخاص جو ريسوا 4 بيرسون نشري 4 مخايد يعني وكاين الوجد الله يبارك اون بو اشتي ا تو مومون يعني سي با لا بين نخزنوا بزاف الفراش. فوالا ني جامي ترو طار باش نصدقوهم. كاين ناس والله في مناطق في جبال بعاد واحد ما يروح ليهم واحد ما يشوفهم ناس محتاجين بزاف دونك نصدقوهم لهم سي با ترو طار. ودوكا نروحوا للكوزينه. الوغ الكوزينه تانيك هي بؤره تاع لي زوردر في الدار. الكوزينه دونك اول حاجه نبداو بلي زيبيس. انا يعني راني نحكي لكم على الاكسبيريونس تاعي كيفاش كانوا عندي بزاف لي بوكو تاع لي زيبيس تاع لي ليغوم ساك يعني بوكو دو شوز تري ديفيسيل ا جيري. دوكو واش وليت ندير ميم مع الكوزينه تانيك اوتر شوز يعني توجور سخانه وكامل يعني هادوك لي زيبيس يفسدوا. الوغ واش وليت ندير وليت نشري لي زيبيس بكميه قليله وما نستوكيش بزاف كيما باغ اكزومبل الكرويه اتيتر ديكزامبل. الكرويه سي اون ايبيس اللي ما نستعملهاش بزاف انا نستعملها سواء في الحريره سواء في ان بلا المدربل هذاك اللي يجيب الباذنجان دونك انا جو لي كويزين با تو لو دونك اوكازيونيلمون باش نشريها كنت نشريها ونخليها حتى تفسد لي دونك سا ساريان نخسر دراهمي وزيد ندير اسباس ليا اون بلوس.
والمشكله الكبيره واحده اخرى تانيك في توسكي كوفير واستونسيل، الفراشة، المغارف، الكيسان، الطباسه. يعني انا مازالني جو فو كاش با مازالني دايره تحدي في لا كويزين تاعي اشاك فوا، يعني افورس نحب بزاف لا فيسيل، دونك نشري اون بليس دو سكو جي يو كوم كادو، يعني جاوني بزاف لي كادو تاع توسكي فيسيل اي تو. دونك دوكو لقيت روحي طول طون كوزينه معمره بالماعن، ومام في الغسيل طول طون نستعمل بزاف الماعن بيسك عندي بزاف الماعن، دونك نستعمل بزاف. هنا اكزامبل اني صورت لكم ليكونوم، على بالي بلي كامل ما نستغناوش على هاد ليكونوم اللي فريمون يسهل علينا، و اون بليس il est très pratique. وانا ليكونوم على بالي بلي طول طون يروح لنا حاجه في لابوبيل، تالمون نكونوا مزروبين نخدموا به يروح لنا في لابوبيل، دوكو عندنا دائما واحد تاع سوكور، مي واحد ماشي on se retrouve avec 5. علاش 5؟ يعني زوج، ولا كانوا عندك بزياده مديهم في لونطوراج تاعك، واحد ما تستعمليهش كامل مديه. يعني ليكونوم هذا اكزامبل برك ديتو باسكو على بالي باللي المينيموم سي كل وحده فينا عندها زوج. الوغ ايماجين عندي زوج غراف، عندي زوج هادي، زوج هادي، زوج هادي، يعني بزاف تولي الحاله ديفيسيل ا جيري. علاش واش يصرا؟ غادي نحكي لكم الحاجه اللي عشتها. باغ اكزومبل راني طيبت حاجه اون سوب ولا نستعمل غراف، ومن بعد نزيد نستعمل لو دوزيام، ومن بعد صاغي نكونوا مزروبين نستعمل هذاك، ومن بعد ما نلقاش يتخبى لي نجبد لو دوزيام اي اوب يوليو الماعن بزاف. ولا هنا لا سوليوشن باينه، الا عندك حاجات ما راكيش تستعملي فيهم صدقيهم. كروي موا كاين مساكن والله ما عندهمش الماعن، مدوا لهم صدقوا عليهم. يعني كي نصدقوا اوني غانيون حنايا، خاطر الرزق تاعنا يزيد، ما نقص مال من صدقه، يعني حتى حاجه ما حتنقص لنا، او كونترير نربحوا الاجر. حاجه واحده اخرى هي تانيك لي بواطون بلاستيك، يفو ميو ما نشريوش بزاف منهم. الوغ لي بواط الا عندكم غلاقات اللي ما على باليش كيفاش ديسباراو لتحت لي بواط التحتاني تاعهم ما كانش، الوغ سي ا جوتي، ما عندنا ما نديرو بهم. ميم طني جرار تكسرت الغلاق تاعها بقاو هي تكسرت ما تستعمليش، ارمي ولا صدقي، نيزيتي با. اي فوالا، دونك جيسبر كامل هاد لي كونساي ان شاء الله نتفعوا بهم. و توجور لو بوت سي نسعاو كيما كنت تشوفوا في ليماج نروحوا من نيفو اكطوال المستوى اللي رانا فيه، نروحوا ليكسيلونس ولا تفوق، يعني باش نتفوقوا والدرجات العاليه ان شاء الله. على بالكم باللي كاين حاجه اوسي في القانون من القوانين الكونيه اللي هو واسمو، على كل حال انا هذا المفهوم غير كيما تعرفت به، اللي هو اسمو السريان الطاقي ولا لو فلو تاع الانرجي كيفاش تمشي. على بالكم كلش اوتور دو نو سورمون كو ماركيتو باللي في تحرك مستمر، الارض تدور، الشمس تشرق وتغرب، والكواكب كيف يتحركوا. يعني كل ما هو يتحرك يجلب لنا طاقه، وكل ما هو جامد يجلب لنا الكسل والخمول. سي بور سا كو ما لازمش نخليو ديزوردر يطغى على الدار، باش ما نحسوش روحنا طول طون ستريسي، طول طون فنيانين، طول طون كارهين. اي لو كونفينمون هذا عسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم، على جال الكوفيد سي اون اوكازيون باش نعاودوا نشوفوا كامل التفكير تاعنا، ونعاودوا كامل نجدوا الافكار تاعنا، ونروحوا فيغ ليكسيلونس ان شاء الله. دونك هاد السريان الطاقي لازم يعني الطاقه الايجابيه تقعد تسيركولي في لا سوسيتي تاعنا. حاجه ما سحقاش في الدار ما نخليش لانكومبرومون، نقيها ونعطيها لواحد اخر يستفاد بها، اي كوم سا تبقى طاقه ايجابيه تدور. يعني انا شفت هذه الفكره، شفتها عند الاوروبيين، شفتها في فرنسا. تكون تمشي برا حتى تلقى ان تابي ما يسحقوش باغ اكزومبل، غسلوه وحطوه برا باش ينتفع به الانسان اللي ما عندوش، وتبقى هذيك الطاقه الايجابيه تسيركولي عندهم في لا سوسيتي تاعهم. حنا مسلمين يا ناس، نورمالمون هاد الحاجات يكونوا عندنا. دونك جيسبر ان شاء الله نوليو كامل نادوبتيو هاد التخمام مينيماليزم، وننفعوا ناس واحد اخرين محتاجين. يعني ما نشريوش حاجات ما نبذروش، ولا كانوا عندنا حاجات بزاف نفرحوا بهم ناس واحد اخرين محتاجين. تهادوا تحبوا ما تنساوهاش. جيسبر كو لا فيديو تاع اليوم عجبتكم ونفعتكم وحفزتكم. يلا نبروفيتيو من الكونفينمون باش نديروا حاجات ملاح ونبدلوا ديارنا ونطوروا انفسنا. والى اللقاء ان شاء الله في نوفل فيديو. تهلا فرحكم بزاف صحتكم، والسلام عليكم.